عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في vlog جديد. هو سي انيس اليوم كالعادة التحية العسكرية بتاع القدافي. اليوم باش نمشيو الهوارية باش نعملوا طريحات مصيد وباش نعملوا دورة في البحر. اقعدوا معي في ال vlog. الطقس سخون مزيان برشا برشا، السماء صافية. هذا تو احنا وين الهوارية، يعني في centre ville. على عملنا pause باش ناخذوا قضيات نهزوهم معانا. سي انيس ياخذ ال glace. تو احنا خلطنا لل port وين الفلوكة متاعنا باش نعملوا بها دورة في البحر، نمشيو نصطادوا، تشوفوا كل شيء في ال vlog تاع اليوم ان شاء الله. هذا هو ال port اللي ريتوه مرة فاتت في ال vlog. هاي الفلوكة. هاي فلوكة خالد. هيك هو تو انا خرجنا باش نحرقوا ماشي للطليان. هكا تشوفوا صلي على النبي بارك الله. نوريكم المنظر شوية. الشوفور هاوك غادي هذاك ال convoyeur وانا نمشيو باش ندخلوا نعملوا طريحات مصيد. والدنيا سخونة سخونة شيء غريب، مش كيما في البرة كيما في البحر. لهنا الشمس زارقة تنقب الراس. رانا نصوروا من التالي توا شوية. السلام عليكم. صحة سي أنيس. شوفوا لا سي أنيس مش لازم اليوم. زنبرة زنبرة. هاكم كيما تشوفوا هذا مادوش بالي جروب. نركح الماتريال نتاع المصيد نتاعي وكذا بعد نرجع لكم معنا. مزلنا في عمق البحار. سي انيس اخويا امورك واضحة؟ Normalement ان شاء الله. شد لي روحك شد. سعد الدين بوادي فما كيلومتر بعاد. ها اكثر. ها سعد الدين قداش بعاد تو؟ 2 كيلومتر. فما الكيلومتر ونص. غطسة تور يعني مخسارة. انا ما خاف من عمان في الغريق. اني صوب شوت أوب سعدي. خلنا البث المباشر. هاي ها هاك تشوفوا في انا مازلنا قاعدين نصطادوا في الاعماق كالعادة. كعبات حوت. تشوف فيهم مرجان واحد. بالرسمي سخانة سخانة مش normal، سخانة قوية. شبيك قايلة عبارة يعني واحد البرا. أنا مشى في بالي كما نقولوا كي تدخل البحر تلقاها أبرد، أما هي سخانة بالحق مش normal. مازلنا قاعدين نصطادوا حكاية سويعتين 3 سوايع أخرين، مع المغرب هكاك واحد يخرج يروح على روحه فيه البركة. توا كما تشوفوا مغرب الدنيا ولات، وانا مازلنا في البحر. وقتاش نخرج يا سي انيس؟ الماضي 3:15. 3:15 تاع المغرب، ها؟ تاع المغرب. آه والله حلوة راكشة باهية، بحر مش هايش، تحفونا شوية ريح. تو كملوا حكاية سويعة أخرى وما شاء الله شدينا نصلي على النبي. ما نحبش نقول قداش، خاطر فما واحد قلت له 15 قال لي واك تفيس علينا، خليها بستر ربي. توا déjà انا مروحين راجعين لل port، ال port هكا غادي. على حكاية 15 حوطة، الفيديو اللي هبطته، vlog اللي فات هبطته، فما واحد كتب لي قال لي تفيس علينا وعندك جريري وعندك 15 حوطة. ربي يهديه برجولية، انا نقول له ان شاء الله ربي يهديك، وكانك مريض برا داوي. عباد تفيس بلامبورجيني وبفراري وهو سادد اللي انا عندي زوز جريري هاك ال air lounge. حاسيلو حالة برا، ربي تبعدهم علينا العباد هذوما. إن شاء الله تكونوا انتم زاد استمتعتوا بالمنظر المزيان هذا في البحر وعملتوا جو في ال vlog. كالقمرة صلي على النبي كاملة. مازال عندي الوقت نروح ان شاء الله نهار 18 اوت. توا على الفيسبوك ننظموا اني وين باش نتقابلوا، وقت باش نتقابلوا ان شاء الله. تو bientôt الجمعه الداخله نتقابلوا. انا بطبيعتي باش نروح من الهواريه وباش نقعد في تونس. توا نكتبوا لبعضنا ان شاء الله ونعملوا قهوه مع بعضنا. Déjà قريب نخلطوا لل port، يعمل في الفلاش. سي انيس يعمل في سيلفي. صح يا سي انيس. جا قريب نخلطوا لل port، ما عادش برشا. هي تشوفها البلاصة قريبة، ما تبدا في البحر حبت لك باش تخلط. كيفاه؟ اي باهي. انا تو باش نعاون خويا خاطر باش ندخلوا الفلوكة باش ما تضربش فيك الفلايك الاخرين. نسكر الكاميرا ونرجع لكم بعد. هيا توت. هيك هاو تو كملنا طرح المصيد، déjà الدنيا ظلمة، خلطنا كما شفتوا بكري المغرب روحنا. نهار تعدى مزيان، ان شاء الله انتم زاد عجبكم ال vlog بتاع اليوم. قابلوا في vlog جديد bientôt. سلام عليكم الناس الكل، وفي امان الله، بسلامة.